إن كثيرا من الناس يصلون لله ويصومون لله ويحجون لله، ولكن دعوا غير الله من الأنبياء والأولياء والصالحين والملائكة وغيرهم، ويظنون أنهم بذلك يحسنون صنعا، وهذا هو الذي يفعلونه يا عباد الله ضلال وشرك وجهل، لأن الدعاء عبادة، فمن صرفها لغير الله فهو ظالم جاهل ومشرك وكافر، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وقال في مقام آخر: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت